في الحلقة السابقة من فريد. أم جميل، أم جميل ماتت. شو؟ هاي رسالة ومشيت. غدت لي سيلانية على آخر عمرها تطرش لي رسايل. أقولكم هاي مو برسالة، هاي وصية. ها؟ وحليلها من كثر البيزات اللي عندها قامت تجسم على الناس. الظاهر شي لأنها كتبت لنا 1,000,000 درهم. كم؟ بس مكتوب في شرط. شو؟ شرط؟ مكتوب إن ما بنحصل البيزات لما ندير بالنا على الأمانة لمدة 10 أيام ونردها لأصحابها بعد اليوم 10. انزين معلاوي، وش الأمانة؟ الأمانة؟ تيس؟ هاي أم سعيد اللي أوله شرط آخره نور. اتأكدت الحين؟ أنا أحس هاللي صار كله كذب. مرحبا يا أبو علاوي، بفرمو بفرمو. لا خلاص، وعلى قولة المثل يا خبر اليوم بفلوس باكر ببلاش. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا أم سعيد آخر عمري أيلس تيوس عندي في البيت، شو بيقولون عني العرب باكر؟ حسبي الله عليك يا مخماس، كان حد يركض ورا البيزات شراتك. ما علي يا أم سعيد، أزمة بتعدي. وبعدين أنا شفت وايد ناس حاطينهم على التلفزيون يسوون مزاد على التيوس وبأسعار خيالية. اندوشها بطلي عينك وتمنظري فيه. هاي شيفة تيس غاوي ما صار بعيد، تيس أم جميل. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. أم سعيد التيس عطشان يقول يبا ماء، شو تبى حبيبي؟ ها سمعتي؟ وايع من كرش انت يا مسلوم، صارني اربي تيس ويا انا. حشا وينها هاي ساس الخراب؟ خلت تجابل هالبلية اللي عقدتها على راسنا. صباح الخير، صباح النور، صباح السرور والطيور. هضلتي امي؟ وحق منو هالتصبيح كله؟ حق منو بعد؟ حق الحبيب الغالي التيس الراهي. أول مرة أسمع أم خماس تتكلم شي مع أي حد، حتى مع أزواجها ما كانت تتكلم شي. أيها كلتهم الأرض يمي، كل واحد منهم أفقر من الثاني. بس هذا التيس، هذا التيس مريش. هيه زين يوم يبتي غداك وياك، من أصبحت وأنا خم وراها التيس ما مداني أطبخ. سمعوا هاي انتو، هالوليمة حق التيس. اشو؟ سلطة جت ممزوجة مع بعض الخضار والفواكه، غنية بالفيتامينات. ما أقول غير خصلاتك وخصلات البيزات فوقك يوم بتخليك تطبخين حق التيس على آخر عمرك. أم خماس التيس عطشان من أصبحنا وهو يقول ماء. هي هي يا معلاوي، البيت غدا زرب، عندي تيس وياعده وبقرة. تضحكين الناقة؟ باكر بتذكرون خيري، بتشكروني وبتستلمون البيزات والورث. يمي أنا أحيد الناس تورث بيزات، أراضي، بيوت، عقار، مو بتيس. أم سعيد بطلي الباب. عذيجة؟ وفضيحتي وفضيحتي، بتدخل وبتحصل التيس بيلس عندي هني في الصالة، شو بتقول عني؟ شو بفتشني من لسانها؟ خلينا ندخل داخل الحجرة ونخش التيس عنها. انزين عيال يلا بسرعة، أم خماس بطلي لها الباب. ويدي بلاكن خيستوني عند الباب، مو من كبر البيت. اسمحي لي يا عذيجة ما سمعناك. هيه وينها اختي ام سعيد عيال؟ انف انف، اروح ريحة هوش وخياس. انف هاي ريحة التيس. تطري التيس اللي جايب لنا ام خلفان، مخيس الفريج كله، المكيف يسحب الريحة ويبخها هني في الصالة. يمي انا ما روحت شي خاري، انا الريحة هبت عليه من حدرت عندكن. اسميك سوالف يا عذيجة، استريحي يمي استريحي. ويدي وينها ام سعيد عيال؟ في الحجرة وحليلها، اليهد مو بطايعة تفج عنها، متدقدقة التدقيق. وعلي عنها. فيها كحد تيوس. شو؟ ام خماس، ام سعيد تزقر تبى ماء. اي والله، لحظة يا عذيجة، بصير اوايج عليها وبرد. حسبي الله عليكم، فشلتونا. مو طايع يسكت. حسبي الله عليك من تيس، وحسبي الله على من يابك. انزين حطيه على الشبرية ولحفيه عشان ما ينسمع له حس. لا الشبرية لا، حياة ابو سعيد كان يتلحف بهالشادر وريحته عالقة فيه، والحين تبين تلحفيه بالتيس. اوه فكينا، ما حد عرس غيرك انتي. ام علاوي فازيني، قومي نشله. تحيرت ام خماس، بسيرة وايد عليهن. ختي عذيجة، شعنه ما تهبشين؟ شو هذا هو عاد؟ اول مرة اشوف هالاكلة. والله نسيت، بس احيد ان ام خماس مسوتنها. ها عيل كان من يد ام خماس، لازم غاوي. اهبشي اهبشي يا ام سلوم اهبشي. سامحني يا ابو سعيد، سامحني. بس حبيبتي بس. اوه لازم ارد عند نتيجة، قايلت لها انك ميهودة وراقدة في الحجرة. ويدي بسم الله عليك، بلاج. ها؟ ما شي ما شي. ام خماس اكرمك الله، سامحينا عاد ما خلينا لك شيء. اندوج ها، لازم تطعمين طبيخك يا ام خماس، غاوي ما شاء الله. اندوج عاد انا ما دديه، لا ترديني. ها؟ لا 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 يا امي، هني وعافية. ورفجة بو خماس انك تاكلين. ويدي ما دديه انا وبترديني؟ لا والله ما تستحي كان ردت. حق يا ام سعيد، عذيجة والباقيات جالسين ياكلون من اكل التيس. يا فضيحتي يا فضيحتي يا فضيحتك يا ام سعيد. وعلي بلاها تصيح ام سعيد، انا لازم اطمن عليها. ها؟ لا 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 ما اكلتي يا ذيجة، استريحي وكملي غداك. كمليه انت امي، هاي ختي الغالية وما تهون علي. عيب بعد واصلتنها البيت ما سلم عليها، ما يوز. لحقي يا ام سعيد، عذيجة جاية الحجرة. يا الحجرة؟ بسرعة بسرعة تلحفي عدال التيس علشان ما تشك. ان شاء الله ان شاء الله. مرحبا معلاوي، ها طمنيني شو ام سعيد وشو صحتها؟ ها وايد تعبانة ولازم تريح شوي، أظني رقدت. ويدي هكي واعية وعلي عنك يا خويو. شد والزول يا ام سعيد، شد والزول. وعلي ترتجف الحرمة ترتجف. يا الله بالستر. لا تصيحين حبيبتي بس. مالي وجه جاب العذيجة مرة ثانية، مالي وجه. اللي شافته مو بشوية، شافتني راقدة والتيس عدالي. لا وكلت من اكل التيس بعد. بس حبيبتي بس. ام خماس وين عيال؟ ام خماس مفتشلة من الاستواء وفوقها كله فيها اسهال. عيال اكيد عذيجة فيها اسهال بعد. ها عيال انا ما استوى بشيء. ام علاوي تخيلي تطلعي منو عند الباب. ام ام جميل انتي حية؟ لا عقرب هي حية، أشقح وانطح والدربح بعد. صرت الكويت يوم واحد وكنت بحد داري تيسي لين ما رد، وسويت هالحركة عشان ما ادفع عنه شيء. وانتن يا الخدي صدقت. والله يا ام جميل لو اني ما اخاف ربي كان فريتك انت والتيس مالك في الجدر وسويتكم غوزي. ام سعيد. آه! آه! أنا بجيكم مرة ثانية. لحقيني يا كاشونة، لحقيني. آه! انا اللي بلحقت بالعصا وبمرخت مراه لين ما يتكسرن ضلوعك.